السلام عليكم اخوان اخوات زوار متابعي قناه بالفاسبور. عدنا اليكم من جديد في فيديو جديد اخر. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. فيديو اليوم وبكل صراحه فيديو غادي يتطرق لواحد الخبر مؤسف حول اللاعب المغربي والمنتخب المغربي اشرف حكيمي، بحيث متهم في قضيه اغتصاب. قبل ما ندخلوا التفاصيل احبتي في الله، غادي نعطيكم التفاصيل. ما تنساوش احبتي في الله الاشتراك في قناتنا بالفاسبور، وكذلك تفعيل الجرس حتى توصلوا جديد فيديوهاتنا اول باول فور نشرها، وكذلك تعطيونا زر الاعجاب باش الفيديو يطلع. اخواني اخواتي، اذا نمشوا التفاصيل. اذا اخواني اخواتي، بعد قضيه سعد المجرد التي لا زالت متداوله على يعني تتداول على يعني الصحف المغربيه، و يعني واخذ واحد الحيز كبير من يعني النقاشات والحوارات. ظهرت ليلة أمس يعني أخبار حول قضية اللاعب المغربي أشرف حكيمي، يعني المتهم بقضية اغتصاب، وكذلك من فتاة فرنسية. بحيث أكدت جريدة لو باريزيان الفرنسية يوم الاثنين أن النجم المغربي أشرف حكيمي لاعب باريس سان جيرمان والمنتخب المغربي متهم في قضية اغتصاب. وكتبت الصحيفة كذلك عبر موقعها الرسمي: ذهبت فتاة فرنسية إلى مركز الشرطة في نهاية الأسبوع الماضي، حيث قالت أنها تعرضت للاغتصاب من قبل اللاعب المنتخب المغربي أشرف حكيمي. وبحسب ما ورد في في تقديم الشكوى، أنها رفضت تقديم الشكوى، لكن النيابة تبنت القضية. الصحيفة ذاتها أشارت إلى بعض التفاصيل، حيث أن قالت أن حكيمي، نعم، قالت أن حكيمي تواصل مع الفتاة عبر تطبيق الانستغرام يوم 16 يناير الماضي، وقد حدث اللقاء بينهما أول أمس السبت 25 فبراير في منزل اللاعب. وكذلك أشارت أن الفتاة التي تبلغ من العمر 23 سنة في أقوالها إلى أن حكيمي حاول اغتصابها قبل أن تبعده برجلها، ثم تواصلت مع صديقتها التي أتت لإخراجها من المنزل. كذلك كذلك في تصريحاتها قالت: كان أشرف حكيمي وحيدا في منزله، حيث أن عائلته كانت يعني خارج يعني الديار الفرنسية، وكانت بالضبط في الإمارات، وبالضبط في دبي في عطلة. إذا إخواني أخواتي الكرام، نستشف من هذه الأمور اللي ولات رائجة على اللاعبين المغاربة، هو الاستهداف الكلي والكامل حول المشاهير المغاربة. قبل أيام كنا سبق أن يعني شغلت الرأي العام، وما زالت تشغل أن قضية سعد المجرد يعني أخذت واحد الحيز كبير من النقاشات، وما زالت يعني في دواليب، و يعني على كل لسان. قضية سعد المجرد شبيهة بقضية أشرف حكيمي، بحيث أن كما كتلاحظوا أن أن الفتاة الفرنسية اللي قامت باتهام أشرف حكيمي أنها ذهبت للشرطة وقالت على أنها تم محاولة اغتصابها من اللاعب أشرف حكيمي، وفي نفس الوقت رفضت أن تقدم شكوى. إذا كان العاقل يتكلم بأمور عقلانية، فأي منطق في هذه الأمور؟ تذهبين لمركز الشرطة وتقدمين أو تدلي بتصريح حول يعني محاولة اغتصابك من لاعب مغربي، وفي نفس الوقت ترفضين يعني تقديم شكوى. يعني لا يوجد أي منطق في هذه الأمور. وحاجة أخرى اللي حاولت نركز عليها، هو أن الفرنسيين أو الشرطة الفرنسية قامت هادشي على لسان يعني صحيفة لو باريزيان، قالت بأن الشرطة الفرنسية تبنت القضية، رغم أن الفتاة البالغة من عمرها 23 سنة رفضت يعني تقديم الشكوى، والشرطة الفرنسية تبنت القضية. يعني هناك أمور غير مفهومة، وأمور يعني ما عندهاش منطق، وكاين يعني أمور يعني خلف الكواليس غادي نرجعوا لها إن شاء الله في فيديوهات أخرى.
النقطة الأخرى التي بغيت يعني أريد أن أشاركها معكم أحبتي في الله، وهو أن من يعني تابع يعني تقديم جوائز الفيفا دي بيست البارحة، فأشرف حكيمي كان متأثر وجد متأثر بهذا يعني هذا الاتهام وهذا الخبر، بحيث أشرف حكيمي عاهدنا بأن صاحب الابتسامة يعني يتحدث مع الصحافة. البارحة كان يعني شيئا ما متأثرا بالخبر المتداول، وفرنسا لها يد كبيرة حول ما يعني يتعرض له مشاهير المغرب وكل ما هو مغربي. يريدون أن يعني يصرفوا الأزمة يعني يصرفون الأزمة التي بين المغرب وفرنسا في المشاهير. سبق وأن يعني بدأت فرنسا تضغط على يعني قضية التأشيرات المغاربة يعني شيء من هذا القبيل. الآن تدفع بورقة أخرى، وهي الضرب في يعني وتحقير المغاربة أو المشاهير المغاربة. إذا هناك أمور يعني غادي نرجعوا لها إن شاء الله. ما نساوش أحبتي في الله الاشتراك في قناة بالفاسبور، دعمونا وتشجعونا باش نستمروا، باش نعطيكم الأخبار يعني فور نزولها أو فور يعني نشرها. ما تنساوش أحبتي في الله تعطينا زر لايك. نشوفكم في فرصة قادمة إن شاء الله.